تحية طيبة لكل المشاهدين والمتابعين على اليوتيوب. اليوم جبت لكم طريقة شلون نصبغ الويل بدون ما نفتح هذا التاير. اخوان كل اللي نحتاجه هذا لاصق عريض وسبراي 36 سيلفر، هذا ب1000 دينار وهذا ب500. هذا التاير اكو بعض الناس لما يريد يصبغ ينظف هذا الويل انه عن طريق الحرق او يضربه فرشة سيم او كاغذ جام او يستخدم له سبراي لازالة الصبغ القديم. انا عندي هذا مصبوغ قديم واريد اجدد الصبغ مالته، فكل اللي نسويه كالتالي. شباب هاي بعد ما ضربناه شريص وكملناه، هسه راح نخليه كالتالي. شباب هاي بعد ما كملناه وضربناه لاصق داير مداير الويل، راح نجيب هذا السبراي مثل ما قلت لكم. راح نجي نبخ من بعيد، نخلي فد مسافة فد 10 سنتيم. هاي شباب عندنا هسه كمل، والجهة الثانية نفس الحالة، هم نضربها لاصق ونصبغه وننتظر 10 دقائق بين ما ييبس. هذا كل ما هنالك حول صبغ الويل. تحياتي للجميع، لا تنسى الاشتراك، لا تنسى اللايك. مع السلامة.